السلام عليكم كبيدات، خواتاتي وخوتي، كدايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بارك عواشركم، الله يدخلهم عليكم بالصحة والسلامة نتوما وليداتكم وعائلاتكم. ايوا ها نتوما البنات، بغيت ما باقا في التحضيرات ديال رمضان ان شاء الله، بغيت نشارك معكم واحد التحضيرات ديال رمضان. المهم كنا قلنا اللي درناه غادي نشاركوه معكم. شرا لي الراجل البنات واحد ال bébé، غادي نشارك معكم الطريقة ديالو كيفاش غادي نخزنوه في congélateur وداكشي. المهم ها نتوما معايا اللي درتو في الفيديو، ها نتوما معايا البنات. بسم الله، غنبدا معاكم الفيديو على بركة الله. غناخذوا واحد البانيو البنات، ها هي الملحة باش غادي نغسلو، والحامض، ها هو الحامض هنايا غادي نقطعو البنات وغادي نطحنو في Moulinex، وغادي داك العصير ديالو منين نغسل الدجاج وهذا غادي نخويه عليه هو والملح. هانتوما البنات راه جايباه يعني مقطع ناضي عند مولاه، ما نجيبوش للدار عاد نبدا البنات نقطع فيه، جبتو من اللي ناضي. هانتوما واخا راه غادي نضرب تماره فيها البنات دابا، ولكن غنتهنى نضرب فيه تماره، ولكن غنتهنى. هانتوما البنات هذاك مشى، هانتوما العنق ديالو راه بحال ديال العجل. بسم الله، هنبدا معكم التقطاع. المهم ما غاديش نطول عليكم الفيديو البنات، غادي نوريكم غير كيفاش غادي زعما كيفاش غادي نغسلو داكشي، ومن بعد عاوتاني نرجع معكم. المهم ما نطولش عليكم الفيديو. مرحبا بكم البنات اللي باقي ما تابوناتش تابونا معانا. انا بديت نخرج وندخل عاوتاني في الهضرة. ابونا معنا وتفعل الجرس البنات، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وصحاباتكم، وديروا لنا les likes البنات باش الفيديو يطلع عند الناس، الله يسهل عليكم، تعاونوا معنا فيه، تعاونوا معنا في هاد الفيديوهات اللي كنلوحوا. ديروا لنا les likes البنات. هانتوما البنات كنحيد هاد الشحيمه حيت ال bébé ماشي بحال الدجاج. هانتوما شوف الدجاج كتكون هذيك القشرة ديالو البنات ماشي بحال، تتكون زعما رطبه، هذه ديال ال bébé قاصحة البنات. هانتوما كل هذيك الجليدات كلهم غادي نحيدهم عاد غنغسلو. المهم انا بغيت نشارك معكم الطريقة ديالو كيفاش كنغسلو. ديما هو كيجيب الفيديو هذا كيجيب ليا، راه شراها البنات فيه 20 كيلو، 20 كيلو من سالا السيد قطعو وداكشي غسلو، لا غسلو سمحوا لي ما كرهتش كنغسلو، دابا بقى ليا الغسيل في راسي حيت غنضرب فيه تماره، صافي قلت لكم غسلو. ملي قطعوه ونقاه وداكشي، ها نتوما باقا الجلدة فيه، فهمتوا؟ باقا الجلدة بزاف، غادي نحيدها له. ملي نقاه وغسلوه البنات، هي ويلي الله يستر، عاودت عاوتاني ملي نقاه وغسلوه، ملي نقاه البنات مزيان بقات حيدات منه، ملي عاود عبرو لقيناه 5 كيلو، قال لنا نقصات منه 5 كيلو غير ديال داكشي ديالو الجلود وداك سميتو ديالو هذاك الريش وداكشي اللي حيد منه، والله الا 5 كيلو البنات ماشي مشكل. المهم هو تينفع عنده داك الصدر بعدا كينفع، غينقص شوية في هذا. في رمضان كنبغيو البنات نعمرو هذاك، نبغيو نعمرو شحال من حاجة، داك الصدر ديال الدجاج وهذا. اللهم كناخذ انا ال bébé وكندوز به رمضان كامل، واخا كنشري الدجاج دابا ما دابا غالي شوية، ولكن حتى في رمضان يقدر يكون رخاص وهذاك الشيء ونعاودو نشريوه ماشي مشكل. هانتوما البنات هادشي كله الجلدة ديالو انا ما نخليهاش، كلشي نقية بحال هكا، واخا غنديرو في الطاجين ولا هذا في الكوكوت. هانتوما البنات كلشي غادي نحيد هادشي هو الاول، وعاد ديك الساعات نشللو مزيان، الا بانت ليا شي حاجة الشحمه وداكشي نحيدها، وعاد ديك الساعة غير ليا نطحن داك العصير، نطحن داك العصير ديال الحامض ونديرو معاه. ايوا هانتوما هادشي باش وعدناكم، راه حنا ما غاديش نتخلاو عليكم، اي حاجة درناها غادي نشاركها معكم البنات. واخا انا هاد الموس هاد الكبير هذا ما كنبغيش نخدم بيه، تنخاف منه يضربني. هانتوما فيما تبان ليا شي جليده ماشي هي هذيك خصني نحيدها باش يبقى ليا نقي داك. هانتوما شوف شفتوا الجلدة ديالو كي دايرة قاصحة ما تليقش. مولفه البنات كيشري ليا ديما ال bébé البلدي وواحد الرومي، كندير داك البلدي وهذا ما تياكلوش ليا الدراري، صافي قلت لي بلا ما تبقى تشري لنا داك البلدي، شرينا غير هذا واللحم والكفته وداك. والدجاج عاوتاني ملي يرخص شوية، راه غيرخص البنات في رمضان، ضروري الدجاج غيرخص ان شاء الله في رمضان، ديك الساعة ونشريو عاوتاني. هانتوما المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف البنات، شاركت معكم هاد التقاطع هادو. بلاتي انا نرجع معكم البنات. البنات انا رجعت معكم، كان تليفوني كيصوني، مشيت قطعت ورجعت معكم البنات. هانتوما كما قلت لكم راه جبت لكم واحد المعلومة زوينة غادي تشكروني عليها والله. ملي كنت نشري الدجاجة البنات، ملي كنت نشري هاد سميتو عند مول الدجاج، سولته كنت باغا ناخذ حتى الدجاج، الساعة قال لي صبري شوية، صبري، قال لي راه في سميتو في رمضان ان شاء الله كي هذوك الريستورات اللي كيستعملوا الدجاج وداك، المهم كاع اللي كيخدموا بالدجاج كيكونوا في رمضان البنات كيسدوا ما كيخدموش. قال لي وهذاك الدجاج وداك الشيء يعني غادي ينقص، غادي ينقص في الثمن، ما يبقاش دابا راه داير البنات 320 باش شريت انا هاد. هانتوما انا نوريكم هاد جوج فراج شريتهم من عنده، شريت بيبي وشريت هاد الفراج هذا، ها هما 320 الكيلو. قال لي صافي دي غير، قلت له انا باغا نصايب البسطيله وداك الشيء معنا كنخدم وهذا، تنبغي زعما نحطها في الثلاجة باش صافي نجي نسخن داك الشيء راسي، ما نبقاش نبقى عاد في رمضان انا نضرب تماره. قال لي سيري خودي هاد جوج قضي بهم الغرض وهذا، ومن بعد ملي غادي يرخص غادي نصوني راجلك وغادي يجي ياخذ، حيت هو راه كيتعامل معاه. قال لي ديك الساعة غادي نصوني ليه، قال لي راه كلشي غيسد في رمضان، هذوك اللي كيخدموا بالدجاج ديك الساعة غيولي واقيلا عام 10 دراهم ولا 260 ولا، المهم قال لي مني يرخص غادي نقولها لكم. وصافي انا جبت لكم هذه المعلومة البنات، اللي كتكون جالسة في الدار وهذا ما عندهاش علاش تشري دابا الدجاج، تخليه شوية تاخذ غير فروج باش تقضي ولا جوج، تخليه حتى يرخص وتستغل داك الفرصة. اما هذا هو اللي كاين. انا دابا خديت هاد البيبي هذا غادي نقضي به دابا وحتى في رمضان الا رخص عاوتاني الدجاج ان شاء الله نشريوه، حنا ما خاسرين حتى شي حاجة، حنا غاديين مع السهلة. هذا هو اللي كاين البنات. ديروا لي like على هاد المعلومة اللي عطيتكم، هانتوما ما تزربوش، عيب شوية عليكم، خذوا داكشي اللي جالسة في الدار، تاخذ داكشي حدو قدو، ايوا من بعد من يرخص ان شاء الله اراك الفراجه. هذا هو اللي كاين، هادشي اللي كاين البنات، راه ما تنخبيو حتى شي حاجة على بعضياتنا، اي معلومة كاينه كنشاركوها معاكم. المهم الدجاج راه قلت لكم داير 320 الكيلو، والبيبي داير 40 درهم البنات، 40 درهم 800 ريال الكيلو باش خداه الراجل، خدا 20 كيلو بقات له، المهم 20 كيلو وقيلا بقات له 15 كيلو فيه، قال لي 5 كيلو اللي نقصات منه غير داك سميتو ديالو، ديك التنقية ديالو. ايوا هادشي اللي كاين، حنا كنشاركوه معكم. هادو غادي هذا غادي نعصروه البنات مزيان، نقشروه كلشي ليه، وغادي نديرو على هاد البيبي هذا ملي غنقيه من الجلود ونضرب ليه شي غسله مزيان نفركو، عاد غندير له البنات هاد العصير هذا. ها هو غادي نطحنو دابا بلا ما ندير لكم لا صداع لا والو. وكما قلت لك انا وريتكم داك، وريتكم الدجاج، وهذا راه الصدر ديال البيبي هذا بوحدو درتو في الميكات بوحدو، قلت له بلا ما تقطعوا ليا الدجاج هذاك البيبي كامل قطعوا طريفات، وهذا قلت له تنمشي انا للدار ونقطعوا الراس. باغا ندير منه شوية الكفتة ديال la dinde باش نبدا نعمر بها سميتو الفطائر ديالنا ان شاء الله في رمضان. المهم هانتوما راه باقا فيه حتى هو، بقات فيه واحد شوية ديال الجليده هنايا ديال الشحمه حتى هي غادي نحيدوها. هذا هو اللي كاين، واخا يجيكم الفيديو شوية طويل لا تقبلوا عليه ماشي مشكل. قبلوا على اختكم، راه كلشي كيعرف يغسل الدجاج وكلشي كيعرف يطيب وكلشي كيعرف اي حاجة، غير حنا كنبغيو نشاركوا مع بعضياتنا اي حاجة تستافدي مني ونستافد منك. تقدري انت تكوني ما كتغسليش الدجاج بطريقتي، نقدر نكون انا ما كنغسلش الدجاج بطريقتي، كل وحده وكيفاش كتخدم. هذا هو اللي كاين. هادشي علاش المقصود في هاد الفيديوهات والمقصود في هاد القناة هو هذا، كل واحد وكيفاش كيخدم البنات. هانتوما دابا غادي نطحن هادشي، ما غنديرش لكم صداع، وغادي نغسل الدجاج مزيان، وديك الساعة ملي نعصر العصير ونقادو غادي نرجع معكم البنات. هانتوما البنات انا رجعت معكم من بعد ما غسلت هاد البيبي كامل. هانتوما هو هذا راني غسلته كله، نقيته من داك الجليدات ومن داك. اللي فيه كامل داك الشحمه وداكشي البنات. هانتوما الطبسي كيلو عاوتاني هنا ديال الجلود وداكشي. هادشي باش ال bébé كينقص، واخا تشري فيه حتى 30 كيلو ما تيبقاش داكشي، كاين كتحيدي داك الجلود ما تيبقى والو. وهادو عاوتاني البنات، هاد الصدر اللي قلت لكم هو هذا، حتى هو راه غسلته. وهاد الحامض اللي قلت لكم عصرته بالقشره ديالو داكشي، انا غادي نخويه فوق من هادشي دابا. ها هو غادي نخويه حتى على هاد الصدوره حتى هما يشربوا، يعني كلشي غادي خصو يشرب. مازال غنزيد شي وحدات هذا ما بقاش ليا، غنزيد لهداك الدجاج غنزيدو شي وحدات. هانتوما البنات دابا غندير عليه الملحة، حيت قبيلة غسلتو غير بالماء مزيان وحيت الجلدة وداكشي. دابا غادي ندير عليه الملحة مزيان البنات باش يتحيد داك المرض كامل، يتحيد داك الزفوريه وداكشي ما تبقاش. وغنديرها حتى على هذا الصدر هذا. المهم راني شاركت معكم الطريقة كاملة باش كنغسل الدجاج، هي هذه بحال الدجاج بحال ال bébé، هما راه نفس سميتو، نفس الغسيل زعما. خص تحيدي ليه الجلود، تحيدي ليه هذا البنات ما غندير له لا ما لا والو، غنخليه بحال هكا يلاه جا مزيان. وهاد السطل هاد السطل هاد البانيو هذا غادي نزيد عليه الماء، هذا غنزيد عليه الماء البنات بحال هكا، نعمر البانيو مزيان باش يرقد كل سميتو، يرقد فيه مزيان، يشرب هاد الملحة ويتحيد منه ديك الزفوريه ويتحيد، حيت ضروري هاد الرومي ضروري خصو يتغسل، بحال الرومي بحال البلدي. المهم مزيان يتغسل هادشي مزيان. وديك الساعة ملي كتبغيو طيبوها البنات كتشوفوا عينكم ميزانكم في الملحة وداكشي، حيت راه كيكون مغسول بالملحه ومرقد في الملحة. دابا حتى اللي بغات دير ليه البنات سكنجبير دير معاه سكنجبير. ها نتوما دابا غيبقى هذا مرقد واحد ساعتين، غادي نخليه مرقد البنات ساعتين بالمكانه، غادي عندي ما يدار، غنخليه يترقد على خاطر ايوا ديك الساعة تيكون خير. المهم حنا كنشاركوا معكم التحضيرات البنات، هادشي ديال المراة اللي ما كتكونش في الدار كتخدم، المراة اللي كتخدم البنات تدير هادشي في هذا، كتجمع تتقاد هادشي ديالها كتلقاه. انا البنات تنخدم ما كنساليش، هذا هو اللي كاين، كنقاد هادشي. وهانتوما نشارك معكم الطريقة ديال الدجاج التنقية ديالو البنات، حتى هو نغسلوه بالملحه. هذا ديال الحامض غنخوي فيه شوية ديال الملحة هكا باش نقية. هانتوما تتشدوا البنات هاد البلايص هادو، كتخشيو الملحة هنا مزيان. هانتوما شفتوا كتجبدوا هاد الشحمه، هانتوما الملحة البنات كتجبد داك الشحمه كاملة. واخا هذا راه ما غادي نحمرو ما والو، غادي نقية مزيان، نضرب له شي فركه وغادي نقطعو نديرو في الفريغو البنات حتى النهار اللي غادي نصايب معكم سميتها. هلا نصايب معكم البسطيله ان شاء الله، نطيبهم بجوج ونعمر بهم هذيك البسيطلات الصغار البنات. حيد لي هادشي اللي هنايا حيت ما غادي نحمرو ما والو. هانتوما هاد الجلود هادو غير حيدوهم، ما عندكم ما ديروا بهم. هاد الجلود هادو اللي كيتحمر، اللي غتحمري هو كتخلي ليه هادو فاش كتخشي رجيلات بحال هكا. انا ما غنحمرو ما والو، غنشبعو الملحة مزيان وغيتنقى مزيان، غيتفرك. هانتوما شتي بحال كنهضر مع وحده. شتي البنات، ها هانتوما الملحة كتجبد فيما كانت فيها شي جليده ولا شي حاجة كتجبد. هانتوما ما تبقى حتى شي حاجة. المهم واخا قبلوا عليا، راه كل واحد وكيفاش قلت لكم كيغسل الدجاج، كل واحد وطريقته. المهم انا هذه هي الطريقة ديالي باش كنغسل الدجاج. هانتوما كندير الملحة، كنجبد كاع داك المرض اللي لداخل كيتجبد كلشي، كانت شي شحمه كانت شي حاجة كتجبد. هانتوما حتى هاد الجلدة هادي راه كنشوف البنات، كنت نشوف الطيابات تيديروا داك الجيكس الحرش. وكيحكوا به الدجاج، ما تبقاش شي زغبه ولا شي حاجه. هانتوما والله الا كيديروا الجيكس الحرش وهكاك البنات، وما كيتقطعش ليهم الدجاج. هانتوما طيابات اللي كيكونوا معلمين الغسيل ديال الدجاج وهذا، ما حنا راه باقين يلاه كنتعلموا، باش نقول باش ما نكذبش عليكم، باقيين حتى حنا يلاه كنشوفوا الناس يلاه هذا. انا ما نكذبش عليكم البنات، انا فاش كنت في دارنا والله ما كنت نعرف ندير شي حاجه. البيض هو الاخر، انا جيت عند راجلي البنات والله ما كنت نعرف نطيب. هذا هو اللي كاين. عندي خواتاتي الله يخليهم ليا، كانوا شي جوج خواتاتي كبار مني، انا ما كاين غير اللعب اللعب وصافي، ما كاينش شي حاجة اخرى. ما كان طيب، ما تعلمت نطيب ما والو، هذا هو اللي كاين. علموني حتى شي حاجة حتى جيت لداري وراجلي، بقيت كل مرة كندير حاجة، مرة تخسر مرة هادي، ما تيقول لي مسكين حتى شي حاجة. الله يخلي لكم رجالاتكم. هذا هو اللي كاين. ها نتوما البنات شفتوا ها نتوما كلشي فيما تبان لكم شي شحيمه شي جليده ماشي هي هذيك، كتجبدها الملحة البنات، كتجبدها الملحة. ها نتوما شوف كلشي نقي. ها نتوما دابا نضرب له واحد الغسله، نضرب له دابا واحد الغسله، نحطوه هنا في الشبكة نديرو ونتبع ليه هذا حتى هوايا. هاد الجلوده البنات ها نتوما شوفوا الدجاج شوية اللي كيتحيد منه، ما كيتحيدش منه بزاف. ها نتوما مازال غادي نشلو، مازال غادي يخرج منه هذا، مازال لا بانوا ليا شي حاجة دايرة غادي نحيدها، ولكن ماشي بحال ال bébé البنات. ال bébé راه تما كاين كيلو ديال الجلود، والله الا كيلو. هذا ماشي بحال هاد الكبيدات حتى همايا، هاد الكبيدات وهاد الراس حتى هو. هانتوما كديروا ليه العنق ماشي الراس العنق ديالو كديروا ليه حتى هو المليحه، كتحكوا عليه بحال هكا باش يتحيد داك الجلود وداك الشحيمه تتحيد. هانتوما والمهم انا تنشارك معكم الطريقة، نتمنىكم تتعاونوا معايا البنات في هذه القناة، تزيدوها لقدام، راه قناتكم وداركم، الا تعاونتوا معايا حتى هي البنات راه صدقه. هانتوما سمعوا الفريخات ديالي فيما نكون انا نصايب شي فيديو ضروري الصوت ديال الفريخات ما نحيدش، هذا هو اللي كاين. وراه مازال جمع داكشي البنات نعطيوه للمشوش، كي تكون حدا العمارة عامرة بالمشوش، كاين واحد السيد لتحت الله يخلف عليه مسكين كيعطيهم الماكلة، ودابا قال لي راجلي جمعي داكشي نهبطوا ليهم في سبيل الله. المشوش راه فيهم الاجر البنات، ماشي غير المشوش، راه بنادم الحيوان كاملة فيهم الاجر. نبقي في الارض حيوان كاملين البنات فيهم. هاد القلب انا كاع ما نديرو تنلوح، ما عرفت علاش خلاه لاصق في هادشي. هانتوما هذا هو اللي كاين. المهم كلشي غنشاركو معكم دقه دقه، نتمنىكم تفرجوا البنات في الفيديو من الاول حتى الاخر. التحضيرات ديال رمضان كاملة غادي نشاركهم معكم البنات. هذا هو ما تسالوني، راه كلنا كنعرفوا، يعني كلشي كيعرف يطيب وكلشي كيعرف يغسل الدجاج وكلشي هذا، ولكن حنا تنبغيو نتشاركوا معكم هادشي ديالنا حتى نتوما تفيدونا بشي حاجة الا ما عرفناش. بحال دابا انا هادشي كما قلت لكم انا راه ما كنعرفش زعما شحال من حاجة، هكا عند دارنا جيت انا ما معلماش بزاف ديال الحوايج وما كذبتش، انا قلت لكم الحقيقة البنات. هذا هو اللي كاين. راه كاين شي وحده كاع ما ترضاش تقول هادشي، ولكن انا قلت لكم اللي كاين. انا ما تعلمتش في دارنا شي حاجة، البنات خواتاتي هما اللي كانوا تيديروا كلشي، انا هذا هو اللي كاين. جيت لدار راجلي عاد تنتعلم شوية بشوية، وباقا راه كنتعلم حاليا راه باقا شحال من حاجة ما كنعرفش ليها، ولكن كنسول عليها يا البنات. هذا هو اللي كاين. ايوا هادشي اللي كاين. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو البنات، ملي غادي نغسل هاد الدجاج كامل، هاد الدجاجات بجوج ان شاء الله غنساليهم البنات، حتى هما غندير ليهم نفس الطريقة، نفس الطريقة ديال اللي درت دابا يا هاد الدجيجه هادي، نفس الطريقة غندير ليها. هانتوما غادي نمسح هاد البلاصة وغادي نوريكم الطريقة ديال الربيع. غنوريكم غير الربيع ماشي الطريقة ديالو، غنوريكم الربيع نقول لكم كيفاش شحال جبت زعما ديال الربيع اللي غادي نصايب. نحيد هادشي هنايا. انا ضروري كنبغي نمسح كل ساعه، خصني نمسح هادشي، واخا راني باقي غادي نقي فيه الدجاج، ولكن غير غنوريكم كيفاش وصافي. هانتوما البنات، ها الربيع تما في الشبكه، شفتوه؟ غادي نقطعو ان شاء الله ونغسل الدجاج وداكشي، نغسل الدجاج وكلشي نستفوه هنايا فوق ال potager ونرجع معكم البنات. هانتوما البنات، انا رجعت معكم ملي ساليت هاد الدجاج ديالي وال bébé. هانتوما هما الفرارج، غسلتهم ونشفو، درتهم في الميكا، ما عاودتش قطعتهم البنات، تنبغي نصايب هذا ونصايب نقطعهم. عييت البنات. ها الربيع، ها هو المعدنوس، القزبور، هذاك الكرافس. المهم راه كلهم كنت غسلتهم وخليتهم تتسقطروا شوية وقطعتهم. ها هو ال bébé ديالنا، هو هذا. ها انا صايبته البنات في الميكات، هانتوما. والتقطيعه راه قطع ليا تقطيعه زوينة البنات، هانتوما ال tranches بحال الملج ديال اللحم ديال الطاجين. اكثرية حنا في رمضان كنديروا طاجين، الراجل كيبغي الطاجين في الفطور كنديروا ليهم. هو هذا ال bébé ديالنا، هانتوما راه خرج زعما راه خرج ليا الكمية مزيانه تبارك الله. هو هادشي اللي كاين. وهاد هذاك الصدر اللي وريتكم ديالو، هانتوما البنات طحنت منو الكفتة، ها هي. يعني تتاكلي شي حاجة على يدك، طحنتيها على يدك، حتى اللي تيبيعوا في الشارع انا ما عنديش معاهم مشكل، الله يسهل عليهم. انا غير قلت لكم زعما انا طحنتها لراسي، غنبغي نحتاجها في داك الحشوات وداكشي ديال رمضان. ها هي وقطعتها. هادو عاوتاني الصدر ديالو النيت، درت فيه هاد tranches هادو، نبغي نديرهم نشويهم وهذا ولا نشرملهم مع شي حاجة. هانتوما قطعتهم طوال بحال هكا. المهم كل حاجة صايبت منها شوية. وهانتوما البنات هاد الميكه هي باش خدمت هادي ديال الفريغو، ما عنديش هادي غالية شوية البنات، ما عندي غير هاد الجوج هادو بقاو ليا، انا درت فيهم الدجاج. المهم هذه هي العشية، هذه صايبت معكم هاد سميتو ديال رمضان. نتمنىكم تستافدوا حتى نتومايا، وماشي ضروري بنادم يشري ال bébé البنات عاد يصايب هادشي، راه تقدري تشري غير فروج واحد، تقطعي منه الصدر، تصايبي منه شوية الكفيته، تصايبي منه شوية ديال هذوك ديال الطريفات ديال هذا اللي بغيتيهم. ماشي ضروري، حنا كاين اللي ما عندوش ما قادش يشري هذا الشيء هذا، يشري غير فروج راه قاضي الغرض. كما قلت لكم البنات، ها نتوما راه غادي يرخص ان شاء الله في رمضان، سيروا خذوه بالصحة والراحة. المهم انا شاركت معكم هذا الشيء، واجيو معايا تشوفوا العشاء اللي درت لوليداتي مع تعطلت. هانتوما البنات صايبت غير شوية ديال المقارونيه، ها هي، واخا راه تعلكات يعني طابت بزاف البنات. صايبتها بديك الكفيته اللي صايبت هي هذه، درتها لوليداتي، راه نسيتها تعلكات بزاف يعني طابت بزاف. ومن هنا البنات كيسالي الفيديو ديالنا، بسلامه عليكم، الى فيديو الجاي ان شاء الله.